انظروا ماذا قال. الطيارات شوي دبابات ندب الكلب ما نعرف واش صار. ها الطيارات وين؟ هاي شوية طيارات ما قدرتش تطفيها. قوة ضاربه، قوة ضاربه. شفتوه؟ شوف عنكم، ما قال والو مسكين، قال الطيارات، الدبابات، الصواريخ، ندب وبا طيار وهاي النار وين شاعله طيارة ما كانش. ما قال والو مسكين، ما سب ما طيح ما لعبها طهاري ما لعبها كذا ما لعبها والو. قال زوز كلمات تحق، قال لكم الدنيا هنا قيعنا راها متحرقوا، شعرها ما بقات في قيعنا، رانا لهبنا، اين هي الطائرة؟ هذا واش قال. والله يا خاوتي اللي راكم تسمعوا فيا دركا، هذا الاخ مسكين راه في السجن، السجن مؤقت ثاني، ورايحين يضربوه على الاقل على الاقل على الاقل كي ما يديروا له والو يعطيوه عام sursis. علاش؟ على خاطر كلمة الحق توجع في الجزائر.